من جيرانكم في الجزائر، نتمنىكم تكونوا بخير والله يرحم اللي ماتوا. من تونس الخضراء لمراكش الحمراء، إنا لله وإنا إليه راجعون. نحن معاكم شعبا وحكومة، نحن معاكم قولا وفعلا. اللي صار عليكم مسنا ومس العالم الكل، وكيف موقفنا معاكم في كأس العالم نحن معاكم في السراء والضراء. من مصر كونوا أقوياء، ربنا معكم. من السودان قلوبنا معاكم. من سوريا مصابنا واحد والله يرحم جميع اللي ماتوا. من العراق أقصى المشرق العربي لأقصى المغرب قلوبنا معكم. From the people of the Philippines, we are with you, Morocco. We are praying for you and we stand with you during this difficult time. पाकिस्तान अपने मराकश भाइयों के साथ इस मुश्किल घड़ी में खड़ा है. हम हर लम्हा आपके लिए दुआ कर रहे हैं. Ben Türk'üm. Yakın zamanda deprem felaketi yaşamış biri olarak Faslı kardeşlerimizin acısını paylaşıyoruz. Tüm dualarımız sizinle. لمدة 6 أيام متواصلة يواصل آلاف المغاربة من داخل وخارج أرض الوطن حملة تضامنية وصفت بالأكبر من نوعها مع ضحايا الزلزال الذي خلف إلى حدود الساعة 7 من مساء الاثنين وفاة 2862 شخصا وجرح 2562 شخص وفق بلاغ لوزارة الداخلية توصلت به هسبريس. ونظمت جمعيات ومنظمات خيرية وأشخاص ذاتيون حملات لجمع التبرعات العينية الضرورية لمواجهة الظروف الصعبة التي يعيش على وقعها المتضررون في المناطق التي تأثرت بالهزة الأرضية، لا سيما المواد الغذائية والأغطية والأفرشة والملابس الدافئة. وأظهرت مئات المنشورات على مواقع التواصل الاجتماعي تحرك عشرات الشاحنات المحملة بأطنان المساعدات من مختلف مدن وجهات المملكة في اتجاه المناطق المتضررة، فيما يواصل المواطنون مد نقاط تجميع المساعدات بمختلف المواد وبأحجام وكميات حسب استطاعة كل متضامن. تأتي هذه الحملات بالتوازي مع استقبال صندوق حكومي استثنائي تم إحداثه بأمر ملكي لملايين الدراهم من التبرعات المادية من مؤسسات حكومية وغير حكومية، فضلا عن الأشخاص الذاتيين. إدريس الصنهاجي أستاذ علم الاجتماع بكلية الآداب والعلوم الإنسانية ظهر المهراز بفاس قال إن الحس التكافلي الذي أبان عليه المغاربة يظهر مدى رسوخ وتجذر مختلف الأشكال التضامنية في ثقافة المغاربة. وأضاف الصنهاجي ضمن تصريح لهسبريس أن الملاحظ في هذه الحملة الواسعة التي انخرط فيها المغاربة بمختلف فئاتهم وطبقاتهم الاجتماعية هو الحضور الواضح والملحوظ للوازع الإنساني ثم التلقائية والعفوية. ولفت الباحث في علم الاجتماع الانتباه إلى أن اجتماع شعب على دعم منطقة متضررة من بلادهم والتمكن من تجاوز جميع الخلافات السياسية والإيديولوجية هو في الأصل الطبيعي والفطري، وهو ما يعكس إنسانية الإنسان. وشدد المتحدث إلى هسبريس على ضرورة انتباه جميع الفاعلين إلى ما وصفها بالقيمة الرفيعة الموجودة لدى مغاربة الداخل والخارج، المستعدين دائما للتضحية وتقديم كل ما يملكون في سبيل الوطن ومواطنيهم الذين فقدوا أهاليهم وممتلكاتهم. وأبرز الأستاذ الجامعي ذاته أن الباحث في علم الاجتماع بالمغرب سيجد صعوبة في دراسة هذه الحملة التضامنية للمغاربة من منظور هذا العلم، مرجعا ذلك إلى انخراط الباحثين مثل جميع المواطنين في هذه الحملات وعدم تمكنهم من أخذ مسافة من الأحداث ببرودة ودون تعاطف، قبل أن يختم بالقول: لكن ذلك سيكون ممكنا حين تعود الأمور إلى أفضل حالها في تلك المناطق.